أرجوك رجاء وأرجوك يا من تراني، قل الحمد لله، قل لك الحمد يا ربي والشكر، أرجوكم قولوها، لأنه بيجي يوم القيامة يقول الله أين الحامدون أين الشاكرون، تعالوا تقدموا، فينصب لهم لواء يسمى لواء الحمد. لواء الحمد يا جماعة كلنا ننضوي تحته، كل من كان حامدا شاكرا لله، ويسيرون تحت هذا اللواء حتى تفتح لهم أبواب الجنات. يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم يسجد تحت العرش ويقول أحمد الله بمحامد لم أحمد بها من قبل، فيقول الله له يا محمد ارفع رأسك. يا جماعة قولوا الحمد لله.